Il est exactement 15h39 en temps universel sur Média. Très bonne journée à ceux qui viennent de nous rejoindre à l'instant. Eh bien, on démarre la toute jeune émission de Média, Gilles Média, qui compte aujourd'hui son 3e numéro. Je vous présente le sujet. Alors, baccalauréat, permis de conduire, départ de la maison. Certains moments viennent en effet signifier une évolution vers un stade adulte, mais nos limites restent floues et le passage au statut d'adulte se fait progressivement et c'est à chacun de s'y retrouver. Ados, jeunes, adultes, des identités à part entière, comment accompagner le passage, on en parle avec vous bien sûr sur le 08000 063 63, c'est notre ligne verte, c'est notre numéro vert et il est pour vous, donc n'hésitez pas, appelez-nous, ou sinon vous pouvez nous écrire sur Gilles, ça s'écrit JIL@median.com. Alors, avec vous bien sûr, mais aussi avec le professeur Mamoun Moubarak Drebi, psychanalyste à Casablanca. Professeur, bienvenue à vous, avec nous. Merci beaucoup. Merci, professeur. Alors, à quel moment devenons-nous véritablement des adultes, surtout que nous sommes dans une société qui veut que nous soyons toujours responsables, et ce, dès le plus jeune âge, parce qu'on entend très souvent des parents dire à des enfants de 2 ans, de 3 ans, arrête de faire ça parce que maintenant tu es grand, arrête de faire ci parce que maintenant tu es grand, et puis ça continue, ça démarre très tôt, et ça continue, bien sûr, même pour un adolescent, les parents n'acceptent pas qu'il fasse certaines choses parce que justement, ils le considèrent déjà comme un adulte. Alors, quand devenons-nous véritablement adultes, et la notion d'adulte, qu'est-ce que ça veut dire? Alors, pour le psychanalyste, il prend toujours en compte la notion de droit. L'âge adulte, chaque société le fixe selon ses normes. Le droit universellement reconnaît l'adulte à partir de l'âge de 18 ans, mais la pratique sociétale, c'est autre chose. Par exemple, dans nos sociétés maghrébines, dans les tribus, les montagnes de l'Atlas, c'est à partir de 15 ans. Un homme peut se marier à partir de 15-16 ans. Donc pour ce type de société, il est adulte. Pour d'autres, c'est 11 ans. Pour la réalité récente, c'est en train de fluctuer entre 25, voire 30 ans et plus. Alors pourquoi justement on est en train de retarder cet âge de la maturité? C'est pas nous qui le retardons. Il y a quelque chose entre ce qui est souhaitable et ce qui est possible. Ce qui est souhaitable, Yasmine, هو المجتمعات كلها كتحاول تأسس وتكون أفراد واحد المواطنين باش يتحملوا المسؤوليات لا الفردية لا العائلية ولا المجتمعاتية اللي غيدخلوا يمارسوا فيها. ولا الشخصية. ولا بطبيعة هذيك الفردية، هذيك الفردية، المسؤولية الفردية الشخصية. Ce qui est souhaitable, c'est qu'il accède à la maturité le plus tôt possible باش يعاون عائلته والاستقلالية الفكرية والاستقلالية الذاتية. هذا ce qui est souhaitable، هذا المبتغى. ولكن المستطاع ما خصناش نوضعوا واحد المعيار، وهذا المعيار ما يتحركش. خصو يكون كيتحرك هذا المعيار. ها هو القانون وضعه ل 18، ولكن لا، حنا كنشوفوه في الواقع راه 20 عام ومازال محتاج لوالديه، 22 عام ومازال محتاج. كاين اللي كيشتغل لا كيتخرج وكيخدم وتيبقى ساكن مع الام ديالو والاب ديالو. اذا فين هو المعيار؟ وهذا معيار البلوغ، سن البلوغ. هو البلوغ سي la maturité de la reproduction sexuelle. كتبدا عند les jeunes filles très tôt, parfois كتبدا من 10-11 ans chez certaines jeunes filles précoces, et chez les garçons c'est à partir de 12-13 ans. هذا ما بقاش معيار. احنا بالنسبه لنا en tant que psychanalyste, c'est est-ce qu'il est lui-même capable d'assumer son autonomie. اش كنقصدوا حنا d'assumer son autonomie؟ يعني يفيق الصباح ويوجد الفطور ديالو، يجمع الفراش ديالو، يرتب ادواته، يقاد الامور ديالو، ويسير هذاك شويه الفلوس اللي عنده. هذه هي لا ماتوريتي. فكاين كتلقى بعض النمات وليدات 9 سنين كيسيروا هذه الامور اميرفاي مخيره بشكل عجيب، وكتلقى شبان اخرين وشابات اخرين 20 عام و22 عام ما يجمعش الفراش ديالهم اللي يفيق الصباح، خصو تتوجد ليه ماما ولا الخدامه الفطور عاد يفطر، خصو يمشي غير يحل الثلاجه ويجبد منها واحد الحليب باش يسخنو، تيقول الخدامه سيري حلي الثلاجه وسخني لي حليب. علاش اولدي ماك ما تنوضش؟ فهاد الاستقلاليه هذه وهاد تحمل مسؤوليه الصغار
كون ابيل سا لا ميزون جو، غنلعبوا معاه وغنلعبوا معاها كيفاش يتحمل اللعيب المسؤوليات الصغار. المسؤوليه راه كتبدا ما نحتاجوش نبقاو نقولوا لولادنا فا تو بروسي لي دون. النظافه راه حاجه واجبه، كينوض الوليد والبنيه بوحدو يغسل. ملي كتخصك تبقى تحكر نوض غسل سنانك، نوض غسل رجليك، صافي تما راه مشكل. بالك لا ياسمين يا بروفيسور بالحق بعض الاطفال الا ما حكرتش عليهم ما يقوموش بالواجب ديالهم. الوغ دابا باش من واش هذه كتولي عاده ديال بحال الاتكاليه ولا هما محتاجين لهذا التحكر؟ غنعطيك حنا واحد لو تيوغيم عندنا في البسيكاناليز باش المستمعين يعرفوا بان راه ما كنحلوش الموضوع هكاك بعفويه. راه عندنا دي غوبير، عندنا واحد لا شيمي، واحد الكيمياء. الا بغيتي الشخص يصبح اوتونوم سواء راجل او امراه ما توصلوا لاج ادولت، تيخص واحد لا الشيمي مكونه منها 5 المواد. الا نجحت هذه الكيمياء هذه لا الشيمي سي غيوسي. وحنا اليوم ان شاء الله عطينا المواد بروفيسور. حنا غنعطيو عطينا غوسيت اليوم. اليوم غوسيت اليوم كويزيني. اليوم كويزيني. الو هاد لا الشيمي مكونه من 5 المواد. فيها لو دروا، فيها لامور، فيها لا كونترانت، فيها لا ميز en jeu du discours dans une place et dans une fonction pour faire aboutir à la castration. حنا غنبسطوها ونقيوها ونعصروها ونخرجوا منها زيت العود. باقي لنا الخامس بروفيسور هو لا كاستراسيون. Alors vous avez dit le droit, l'amour, la contrainte, la mise en jeu d'un discours. هذه الرابعه، la mise en jeu هي الرابعه. D'accord, et la castration. Pour faire aboutir. D'accord. راه الربعه خصهم يجتمعوا وغيمحنوا لي بارون باش pour faire aboutir la castration. D'accord. بالك. دابا حنا غنفتحوا هاد المواد وغادي نبداو نقيو فيهم. La place que va demander un enfant quand il naît. هو عنده واحد البلاصه كيطلبها. La première place اللي كنوضعوه فيها سي لا بلاس دو لامور. يعني كنرحبوا به، كنديروا السبوع، كنجيبوا الكادوات، كنسميو واحد السميه ديال الاب ديالنا ولا ديال جدنا ولا د خالتنا الا كانت بنت. هاد لا بلاس دو لامور هادي خصها تكون حقيقيه وما تبقاش مطلقه، لان لا ما كانش حقيقيه خصنا نحبوا وليداتنا. راه كاين بعض الاباء والامهات اللي كيولدوا واحد الولد وواحد البنيه وهي ما مرغوبش فيها، فغير كيمثلوا هاد الوليد وهاد البنيه غادي يحس بان هاد لي باور ما حبوش بصح راه ما مرغوبش فيه. حنا لا سمح الله هاد النقطه هذه ما عندنا ما نديروا بها اليوم، ولكن راه موجوده في الحقيقه كنلقاوها في الواقع كنوجدوها. فخاص الولد والبنيه يكون مرغوب فيه، محبوب، المجيء والانتظار ديالو كيجي بواحد الفرحه بشي حاجه هائله. هذه حاجه بديهيه بروفيسور. بديهيه، ولكن راه ماشي توجور ما كتكونش توجور اكزيستونت. راه عند بعض العائلات لالا كيكون المراه والراجل مسافرين مشاو للحج، شويه حتى كتمجي المراه حامله وما دارش الحساب. لو ديني دو غروسيس راه كنعرفوها لالا. فملي كتولد كتقول لك مسكين ها هو جا ومرحبا به، ولكن واش كان مرغوب فيه؟ من بعد واش اسكيل فا انفيستير دون اون ريلاسيون مع داك لو بيبي باش يتشحن؟ سي لو ترافاي نو با في يفا يوار بروبليم. ولكن انا غير كان هذا لو بوان ما بغيتش نفتحوا اليوم، غير جو هذا بين قوسين. بين قوسين. دونك لا بلاس دو لامور خصها تكون حقيقيه ما تكونش مطلقه. ما معنى حقيقيه؟ يعني الا انا حبيت بنتي ولا ولدي وجا راه بصح غادي يبقى يمتحن، غادي يسخسخني بالطلبات ديالو، بالعناد ديالو، بالفشوش ديالو، غير كيحقق الى اون دو فيريفيي كيحقق واش انا واضعه في بلاصه في واحد المكانه ديال المحبه او لا غير جا هكاك باش نزيد في الحاله المدنيه ورقه ويعمر مع خوتو وخواتاتو. حيت ما نساوش واحد المجتمعات اللي قريبه لنا لالا كانوا الاباء والامهات كيولدوا باش الاولاد يكونوا ماندوفر. راه قريبه، راه ما بعيداش علينا، راه غير 20 30 عام وباقى الان في بعض الاماكن. فهو ملي كيتزاد كيشوف راسو راه ماشي محبوب، هو راه جا غير باش يعاون. هذه راه شويه صعيبه على الوليد وعلى البنيه. وكيحسوا بها. بيان سور راه ذكيين كيحس بها. فاحنا ما خصناش نكونوا نخادعوهم، قول لي ولدي كنبغيك، قول لي لا ولدي انا درتك حساب.
باش ما نحمقوش. ولكن شوف كنت حاسبه. كاين بعض العائلات اللي عندهم 4 البنات وكتقول للبنت سيري خدمي، كتقول لها ما عندي فين نخدم، سيري دبري، اش ربحت بيك ملي جيتي، سيري جيب معنا الفلوس. هذه راه صعيبه بزاف على الوليدات. بالك لا؟ نعم. فهاد لا بلاص دو لامور كيحققها الوليد. علاش انا خصك تكون حقيقيه ما تكونش مطلقه. شنو هو اللي صعيب ملي كتكون مطلقه؟ لان كيبقى دائما يطالبك بالدليل. واش كتحبني؟ واش ما كتحبنيش؟ انت درتي معايا لا حيت ما كتحبنيش. عاوتاني الا كانت مطلقه راه غتحمق الوالدين. كتكون حقيقيه وما خصهاش تبقى في التحقيق المطلق. بمعنى بروفيسور المطلق هو ملي كيوصل الوليد والبنيه ل7 سنين وخصو يمشي للمدرسه للسي بي. السي بي معروف عليه غيبداو الامتحانات لي دوفوار، يتخاصم مع الاستاذه، يتخاصم مع الاستاذ، يغضب. فملي كيجي للمدرسه وكيبقى هذاك الاب والام كتلح باش يصبر على لا كونترانت، على داك الضغط المدرسي. الطفل هنا كيوقع عليه واحد الشك، واش كيبغيني انا حيت ولده ولا بنته ولا كيبغي النتائج. فهنا خصنا نقول ليه بارك عفوا ولدي ما تبقاش تحقق، راه فعلا تيبغيوك صافي، النقطه انتهت، دابا عفوا ولدي غتدخل المسؤوليه. ها هو فين غيتحل الباب ديال لو دروا. عقلتي الدوزيام بوين دوينا عليه. وي لو دروا سي كو ما كنبقاوش نعطينو اونيكمون لا بلاس دو لامور، كنوليو عاطينو اون بلاس دو لامور encadré par la notion de droit. الدروا كيعطيه ليه الحاله المدنيه ليطا سيفيل. ما يمكنش كيف واحد المجتمعات القديمه ديسبوزي دو لا في اي دو لا مور دو فوز انفون. شحال هذه كانوا الاباء والامهات سورتو الاباء كان عنده حق موت وحياه على اولاده، وكان ينقتل ولده في واحد المجتمعات القديمه ما كيحاكموش. الحمد لله في مجتمعاتنا المعاصره ما يمكنش تمس في الوليد واخا عنده نهار، تمسو تصبح جنايه حيت بلاص دو دروا. بالك لا هاد لا بلاص دو دروا بروفيسور معطيه دابا؟ بيان سور معطيه، كاينه الحمد لله، غير حنا ما كنلعبوهاش مع ولادنا، كنبقاو دائما نتعاملوا معاهم غير بلا بلاص دو لامور. وكيفاش نلعبوها مع ولادنا؟ ها الوقيته اللي كنصيفطوه للمدرسه وغيدخل السي بي، هذيك لا بتيت سيكسيون ولا سيكسيون موين ولا غروند سيكسيون كيكونوا فيها لي ميتريس لي جو الرسوم المداعبه، كتبقى توجور اون كونتينيتي دو لا بلاص دامور. ملي غيوصل هو للسي بي ما غتبقاش اون كونتينيتي دو لا بلاص دامور، لان العدد كيكثر، كيولي 21 25 كيمشي اقسام اللي 30 الفوق. فما غيمكنش الاستاذ ولا الاستاذ يعطي لامور لكل شيء. كتولي لا نوسيون ديال المعرفه والكونسيبت واللوجيك. On appelle ça la trivialité. La trivialité, c'est quoi? C'est tu es là pour le rendement, tu n'es pas là pour que je t'aime ou que tu m'aimes. Parce qu'on ne peut pas demander à un enseignant ou une enseignante d'aimer tout le monde. C'est pas possible. Bien sûr, d'accord. L'amour, c'est une quantité. Une fois qu'il est donné, il est épuisé, ça me crèche. Donc, si on ne fait pas jouer la notion de droit. Et c'est au professeur ou aux parents de la faire jouer justement cette notion? Alors, on arrive dans les relais. Le droit, c'est il doit respecter le code de la route. Il doit respecter. Donc on lui apprend ce genre de notions en fait. Bien sûr, Lella. Des notions civiques. ملي غيكون غادي معك في السياره وغيكون 11 الليل والظلام والفور الشاعل ما تحرقوش. لان راك ديك الساعه نوسيون دروا انت با ولا ماما راه الدري وراك راه كيشوف الدغوا. ملي كيشوف وصل وقت لي زامبو الضرائب وكيشوف الاب ديالو ولا الام ديالو ما كيقادش الديكلاراسيون وما باغيش يخلص الضرائب، راه الدغوا هذاك. D'accord. Et au niveau de l'école? ليكول ملي غادي يبدا الوقت الامتحانات مزيان ولدي تلعب وسط الاسبوع وتخرج الويكاند مع صحابك وتجري ودير كل شيء، ولكن عارف ولدي ملي يقرب الامتحانات تحس بانه عندك من كان جور من 20 امتحانات، ايوا دير واحد البرنامج راجع كل ساعه بالليل، نظم الوقت ديالك اللعب والوقت ديال الاصدقاء ووقت المراجعه. ها هو الدغوا. لو دغوا سي كوا؟ سي كيك شوز d'abstrait qui n'est régi que par des textes. Le droit, c'est des textes. Ce n'est pas un policier ou un gendarme. Mais c'est pas toujours des textes. Par exemple, en effet, à l'extérieur, oui, mais au sein du foyer, avec la famille, il n'y a pas de texte. C'est les lois de la maison, entre guillemets. Quand je dis ce sont des textes,
c'est que l'origine du droit, c'est des textes. Oui, bien sûr. Il faut d'abord qu'il soit référencé quelque part. Le droit, c'est référencé quelque part. D'accord. Par exemple, professeur, si moi je dis à ma fille, là tu as un contrôle, c'est pas l'heure de jouer, il faut que tu te mettes à réviser. Je fais référence à quoi? Alors, là, vous allez faire appel le troisième point de l'alchimie que j'étais en train d'évoquer. La contrainte. La contrainte. Les rois, aimer la soumission. On doit faire aimer à nos enfants la soumission. Or, si nous voulons faire aimer à nos enfants la soumission, il faut d'abord que nous-mêmes, hein, oui. Il faut que nous-mêmes soyons soumis. Il faut que nous-mêmes soyons soumis. Une soumission positive, bien sûr. فين هي بعدا فين هي بوزيتيف ولا نيجاتيف فين هي ما بقى حد باغي الطاعه ما بقى حد باغي يتامر ما بقى حد باغي شي واحد يقول ليه لا ولا كل شيء باغي يدير اللي قال ليه خاطره واللي قال ليه راسه. ومنين جاي هذا الشيء بروفيسور؟ هذه هي الجاهليه. دابا ملي كتشوف في الغابه بالحق منين نابع هذا الشيء؟ نابع من لا سوفاجري كي اون نو. سي كوا لا كولتور؟ الثقافه شنو هو لا كولتور؟ شي واحد مثقف مربوط. شنو هما لي ليان دامور؟ روابط. شنو هما الروابط؟ قنانب شادينك، غير هما هذوك القنانب مخفيين، ماشي قنانب اللي كيربطوا بهم الخروف. الروابط هما لي ليان. شوف شي واحد كان بارلون فرونسي كنقول ها الى رومبي لو ليان، اللي تنقول شي واحد حرق. Alors, professeur, comment faire aimer la soumission? Pour faire aimer la soumission, ça doit être incarné. خاصني أنا أب، أنت لالا الأم. خاص ملي مثلا الزوج يدوي مع زوجته، كنا تكلمنا في واحد الحلقة، كاين اللي الزوجة كتقبل يدوي معها المدير في الشركة وتقبل يدوي معها الأب ديالها في الدار، ولكن يدوي معها راجلها بحال اللي هذاك العدو ديالها دوا معها. والعكس صحيح. كاين اللي الراجل دوي معاه المديره في الشركه نعمل لا ويحني راسو ويبدا يقول كلمات زوينين معسلين وتلقاه عند قدام مو باه مسكين مرضي دوي معاه مرته بحال اللي كبات عليه ليسانس وشعلات فيه وقيده. صافا كيفاش بغيتي هاد البنت وهاد الولد اللي حاضر بيناتكم ملي يشوف بان الخطاب بيناتكم لا يروج الى الغضب. خاص الخطاب يروج المحبه، لان شكون اللي كنطيعوا على شكون؟ كنطيعوا اللي كنحبوا، ما كنطيعوش اللي كنخافوا منه، لان شي طاعه الخوف راه كيوصل الوقيته وكتقاضى. شكون اللي كتدوم؟ طاعه المحبه. وشكون هو اللي غطيعوا اللي كتحبوا؟ اللي هو اساسا طاعك في الحب. وباش كنعرفوا شي واحد اللي كيحبنا هو اللي كيخدمنا. كتدخل المراه عيانه من الخدمه والراجل كيجي وتيقول لها كي دوزتي النهار بخير لاباس وانا غنجيوك شويه ديال الماء سخون باش تكمد به رجليك، وكيجيب لها شويه الماء سخون ويدير فيه مزهر ويقول لها ديرها اشتري فيها رجليك الله يخليك. C'est là, professeur, que vous parlez d'incarnation. Mais bien sûr d'incarnation. Voilà, c'est incarner toutes ces choses-là, toutes ces valeurs-là. وحنايا لا راه خصك تطيعيني، حيت الشرع كيقول لك خصك تطيعيني، وهي كتقول ليه لا انت خصك تطيعني، حيت حنا حتى كنلعبوا او نون دو. وي. ولكن او نون دو ماشي انكارني. غير بحال لافته كنجيو نحطوها في وجه بعضياتنا. دابا غندوزو لا ميز اون جو. شنو هي هاد لا ميز اون جو ديال لو ديسكور pour représenter une place et une fonction. لاحظتي كنت بديت لا بلاس دو لامور وما خصهاش تكون مطلقه، تكون محققه، تكون حقيقيه، ولكن ما تكونش مطلقه في التحقيق. Et qu'elle soit encadrée par le droit également. Voilà, par le droit, la notion de droit. هاد la mise en jeu. Alors, professeur, peut-être parce qu'on doit s'arrêter là, je vous propose de ne pas démarrer l'explication. Et puis, on se retrouve juste après le flash de 16h. Bien sûr, n'hésitez pas à appeler nous sur le 08000 063 63 ou écrivez-nous sur gilles@median.com. On est toujours ensemble sur Médien pour Gilles Médien. Au sujet aujourd'hui, comment accompagner nos enfants vers l'âge adulte. Un âge adulte qui se construit selon le professeur Mamoun Moubarak Deribi qui nous accompagne cet après-midi pendant tous les jours de l'émission, c'est-à-dire du lundi au jeudi de 15h30 à 17h. Et puis la discussion, c'est avec vous sur le 08000 063 63 ou sur gilles@median.com. Gilles, ça s'écrit J-I-L. Professeur, pour vous,
cet accompagnement se construit autour d'une alchimie. Cette alchimie, eh bien, elle comporte 5 points importants. Le droit, l'amour, la contrainte, la mise en jeu d'un discours et puis la castration. Juste pour rappeler, alors d'abord, l'amour, c'est la place de l'amour qui doit être réelle. Deuxièmement, la place de l'amour qui doit être encadrée par le droit. Et puis troisièmement, la contrainte, c'est faire aimer la soumission en incarnant une forme de soumission positive, entre autres à la maison au niveau de la communication dans le couple. Et pour élucider un petit peu plus ce point par rapport à nos auditeurs, c'est en quelque sorte accepter la discussion avec l'autre, ne pas se sentir agressé à chaque fois que l'autre nous dit quelque chose, mais justement l'accepter comme on le ferait avec une autre personne étrangère. Et donc ça, quand l'enfant voit tout ça autour de lui, eh bien il s'imprègne de ces valeurs des parents. Voilà, j'ai bien résumé. Voilà, donc on y va alors pour la mise en jeu, exactement. La mise en jeu. غتلقى لالا عند بزاف الناس في المجتمعات ديالنا المغاربيه وبصفه عامه دوليا انه ملي كيعطي رايه واحد الشخص معين في واحد نقاش ولا مذاكره كيعطي رايه وكتنتقد ليه الراي ديالو بحال يستفزيتيه وكيقول لك شتمتيني ونقصتي مني فلان حقر عليا قدام الناس هاني كنقول لي حنا سيدي ولا لا فين الاهانه كان الموضوع مذاكره وما تفاهمش معاك هذاك الشخص ما تقبلش رايك علاش كتعتبر الشخص ديالك هو اللي تمس وماشي الراي ديالك لاحظتي لا ici si cette personne depuis son jeune âge on lui a appris qu'il y a une distance à garder entre ce qu'il en est du discours et ce qu'il en est de moi. الشيء اللي باش تدور الرويضه في البشكليطه هذاك اللورما كيبدا نقولوا بالدارجه اللورما اللي هي الغولمون كاين واحد لابياس فيها الغولمون فيها واحد ليبي هذوك ليبي شادين واحد لا غونديل واحد حاجه مدوره شاده في واحد لاكس شتي راه شاده ودايره ديستانس الا شدات بزاف ما تدورش الا ترخات بزاف الرويضه كتخرج على اللاكس كيخصها تشد بواحد القياس وتخلي ان بو ديستانس شتي اللي كيلصق بزاف على اللاكس كنسميوه متشدد واللي خارج بزاف على اللاكس كنسميوه مفريط الدارجه باش يفهموا المستمعين والمستمعات ديالنا فالمتشدد هو اللي كيظن ان الراي ديالو هو حقيقه هذاك حمق والمفريط هو اللي كيظن بان كاع الاراء الناس والراي ديالو ما صالحينش كل شيء ضحك وهذا الشيء كيأثر على الطفل بزاف لا لان الطفل ملي مثلا ما كيجيش هو الاول في القسم كيكون متعود سنويا يجي هو الاول واحد الوقيته كيجي هو العاشر راه كتشوف فيه كيمرض وكيتعقد وما يبقيش يبغي يضحك اش هاد المصيبه علاش هي البلاصه الاول والعاشر اش كتعني ولكن بروفيسور شنو هي العلاقه ما بين هاد الشيء هذا الكلام ديالك ولا سيدي لا جديد وانتقال لمرحله البلوغ والنضج لا الشيمي شتي لا راه ما كاين ما صعب ما ديك لا كريم فويتي سولي صحاب الباتيسري وصحاب لي ريستورون قول لهم لا كريم فويتي والله حتى كتخسر التورن لا جادولت هو خصك تبري توجد على اتساع كيوجد هذا الشيء من العام الاول للعام الثاني الطفل وكيخصو لا 10 سنين و15 عام الخدمه وانت عارف اش كدير ماشي غير هكاك عبثيا طلق الدري كيلعب بالزنقه وكتوكلو وتنعسو وكتقول غيصدق ما غيصدقش راه الوالدين ديالنا كانوا كيعرفوا واش كيديروا كانوا قاريين غير ماشي قرايه الجامعات ولا الكتب راه كيقراو عن صدور النساء والرجال بالك لا فحيت لا ميزون جو هادي الى الوليد ديالنا والبنيه ما عودناش يتقبل النقد ستادير لا ريميز اون كوز حيت كيشوفها في الوالدين ديالو في الوالدين ولكن اصلا هو غتربى فيه ماشي بالضروره لا يشوفها في الوالدين شتي هاد البلاصه هادي النقطه هادي كتبدا عنده باغ ديفو كتبدا بوحدها هو كيبدا الدري الصغير كيبدا انت غتشوف فيه ابتداء من 5 سنين 6 سنين كيبغي يفرض رايه عام ونص كيبدا ولا هذاك لوبوزيسيون زوينه هذيك زوينه انا كنظن يفرض رايه راه كتلقى 5 سنين 6 سنين 7 سنين تيقول لك متفقش معك شي با داكور ولكن متفقش معايا
هذه كنسميو حنا لو نون دو لا نيغاسيون كيبدا ينفي. D'accord, professeur. Alors justement, quand un enfant vers 5 ans, 6 ans commence à dire à ses parents je ne suis pas d'accord, à ce moment-là, comment faire jouer ce refus-là? خاصك تبين ليه بأنه طالب للمعرفة وليس متمكن بعد منها. فقول لها ولدي ملي كتقول لا راك ترفض ليا بالذات، وانا عارف ولدي ما نتقبلش منك ترفض ليا بالذات، يعني بالجسم ديالك ارفض ليا بالراي ديالك بالفكر. بالفكر. واش طلعت يا ولدي على شي موقع في الانترنت اللي يبين لك بان المعلومه اللي كنقول لك غلطه؟ واش ولدي قريتي شي كتاب؟ غادي يبتسم ويحني راسو ويقول لي عفوا ما بقاش تعاودها، راها لعبه هي جو. هو غيجيك بالنفي وانت غتاخذو بصيغه التاكيد المحببه. لاحظتي لاله دابا غنوصلوا لعند لا كاستراسيون. لا كاستراسيون هذه هي المصيبه الكحله. هاد الكاستراسيون راه كتحمق عباد الله. شنو هي لا كاستراسيون لاله؟ لا كاستراسيون ما يبقاش المرجعيه الوحيده للسعاده هي لا جويسانس. كتزوج المراه كيتزوج الراجل كيوقعوا مشاكل في الجماع في الفراش ولا في الفلوس ولا شحال كيصبروا الناس؟ 3 شهور 5 شهور عام على الصبر. عنده مده زمنيه وعنده صلاحيه وغيخسر. على الحليب عنده صلاحيه، دانو داك ياغورت عنده صلاحيه، الزبده عندها صلاحيه، الصبر ما تيخسرش. ملي كتجي كتقول لك المراه ولا الراجل كيقول لك انا صابر ولكن هادشي طول. هذه هي المحبه. شنو هي الكاستراسيون لاله؟ La castration, il ne faut pas considérer la jouissance comme unique preuve du bonheur. La frustration حتى هي عندها دور. Donc la castration, c'est un équilibre entre les deux ou c'est un déni de la jouissance? Non, لا ماشي un déni حاشا من عند الله ابدا. C'est pas un déni. واش يمكن لك تاكل حب الملوك العام كله؟ عنده وقته. واش يمكن لينا ناكلوا الباكور العام كله؟ عنده وقته. واش يمكننا ناكلوا المندارين العام كله؟ عنده وقته. ولاش بغينا حنا البونور العام كله؟ مالنا في الجنه. وهذا الشيء نعلموه لوليداتنا بطبيعه الحال لا، ولكن حنا الكبار ما كنتقبلوش ما كنبغيوش. تلقى الراجل وقع عليه اون بان ما قدرش يعاشر مع مرته واحد 3 الاسابيع كتولي قيامه. كتلقى المراه مسكينه وقع عليها بروبليم هرمونال ولا في الذات ديالها ما بغاتش، هي كتحب راجلها بغات تعلقو ما بغاش تنعس معاه، كيلقى لك الراجل قيام. كتلقى مثلا الضياف الليل والنهار في الدار، المراه هي في الكوزينه، ها اتاي ها المسمن ها البغرير ها طيب ها زحط. واحد العشيه مرضات جاو والديه هذيك العشيه قالوا حقا ما تهلاوش فينا، ها قيامه. لا كاستراسيون ما كنتقبلوهاش. علاش انا قلت هذه هي الواعره، راه صعيبه بزاف. Donc l'alchimie doit mettre en jeu tous ces éléments-là, le droit, l'amour, la contrainte, la mise en jeu d'un discours et bien sûr pour arriver au but ultime qui est la castration. فملي غتاخذ هاد الالشيمي كلها شحال الوقت اللي خصك؟ Minimum, madame, pour l'amener à être intégré chez quelqu'un, c'est minimum 10 ans. donc الا بديتي مع 5 سنين عنده 5 سنين غيلعب فيها مزيان وغتلعب فيها مزيان. بديتي معاه 5 وخصك تمارس هذا الشيء بواحد الفهامه وماشي صعيبه، سهل غير ترد البال. غتوصل معاه لاش 15 غيشد لادوليسونس غيحمقك واحد عامين 17 18 وغادي يلقى ليكيليبر ديالو 19 20. ولكن الا ما درتيش معاه هاد الشيء ودخلتي معاه هاد الكوزينه هادي باش تقدم معاه هاد الطياب هذا طياب صعيبه لا. Donc au-delà même de l'âge légal de la maturité qui est 18 ans. Voilà. Alors, professeur, justement, parlant d'âge, on a un mail qui nous vient de monsieur Abdullah qui nous dit voilà, d'abord merci beaucoup pour cette émission et pour vos conseils, professeur. Comment convaincre mes parents que je suis adulte et responsable parce qu'ils ne veulent rien savoir de ça. Voilà, j'ai 24 ans, j'ai créé avec mon père une société où je travaille maintenant. Je sens que mon
père ne croit pas en mes compétences. Je suis fraîchement diplômée, j'ai un nouveau style de travail. Mon père a 20 ans d'expérience dans notre domaine de travail. Il a des méthodes de travail anciennes. Il veut moderniser, mais il ne croit pas en moi. Peut-être que sa position de père qui nous protège se reflète aussi au travail. Je sens que le professionnel et le personnel se mélangent pour moi. Je vais me marier dans ces prochains mois et j'ai peur que cette relation avec mes parents affecte aussi ma relation avec mon épouse. Voilà, donc Abdallah a 24 ans et pour lui, c'est son père et en fait ses parents de façon générale ne le considèrent pas encore comme un adulte. J'ai beaucoup de jeunes clients qui me consultent comme Abdallah. Alors professeur, justement, احنا هضرنا على كيفاش تأسس وتوصل لهاد مرحلة البلوغ. بالحق بعض الوالدين ما كيتقبلوش ولادهم يكبروا وينضجوا. هذوك باقيين حاصلين في لو ستاد دو ماتاسا. هذاك كيعتبر مون فيس ما في وكيعمر فمو بهذا مون فيس. شو شحال كونسونونس ملي كنقولوا مون فمو الحناك ديالي كلهم كيعمروا بمون. كي غتخرجوا هو صارتك كله شادك كي غتخرجوا. فتيخص لابد من التدافع. لا كونترانت ديال التدافع. دفع الشباب راه كيدفع الكبار. غير هاد الشاب نصحوا جميع الشبان والشابات اللي كيسمعونا هما كيبقاو يدافعوا مع والديهم باش يغيروهم. حنا نصيحتنا اللي كنصحوا الناس يا سيدي ما تغير فيه والو، خذ منه اللي غيفيدك، احترمه وقره حبه ربط معاه صلة الرحيم وبعد منه. كيف هو استطاع يأسس شركة ويبني أموره، تنتعرف ولدي شمر وصبر وسير دير مبادرة. الناس كيبغيو يربحوا المال بحال المقصود هو ربح المال. المقصود راه ماشي هو ربح المال، هو ربح الرزق الحلال بواحد القناعة. Alors excusez-moi de vous interrompre, professeur Deribi. Donc dans ce cas-là, qu'est-ce que vous conseillez à Abdallah de ne plus travailler avec son père? Alors quoi? يبريبار يوجد تساع 24 عام باقي صغير، يوجد راسو يدير قدامه ان بروجي باقي قدام 24 عام، يدير من 30 عام قدامه واحد 6 ans 7 ans 8 ans وبشويه بشويه يدير سون بورتفوي كليون ويدير سي ريلاسيون حتى هو ويدير واحد الشركه ياسسها بوحدو ويقول اذا ما يبقاش خدام مع الوالد ديالو. الا هو هذا الشيء خانقو وغادي يخلق ليه مشاكل في حياته الزوجيه، ما عندناش نخلقوا توتر في هذا الشاب هذا وفي حياته. اما نبقاو نغيروا في هذا الاب وندافعوا معاه ونتخاصموا معاه ايوا صعيبه شويه، نراعيو عاوتاني الصعوبه الكبار. واخا بروفيسور شكرا. ندوزو للمكالمه هاتفيه دابا. إلهام Daraba, bonsoir, je vous remercie avant tout de votre programme, c'est très intéressant. Je veux seulement, je suis d'accord avec le professeur et que c'est très difficile d'éduquer un petit bébé parce que il y a pas mal de parents qui فشوا ولادهم بزاف وفاش تيكبروا هذيك الولاد كيبغيو يكون عندهم كل شيء. alors comme quoi ما تيبقاوش يعرفوا بالله الوالد ديالهم ما عندوش هذيك الامكانيات باش يوفر لولدو هذيك المساله، حيتاش اون لو فوا شاك جور دوزنا معنا الدراري معنا ملي كنت على فوق ملي كنت نقرا. alors كان الولد مو تمشي تدير ليفور باش تشري لي ان سكوتر او بيان بورتابل او بيان بيسي بورتابل جو سي با كوا، داكشي علاش كتدير ان ليفور دوبل. علاش تقول لها والو جو عند صاحبي عند هادي alors كون كوا خاص الانسان خاص الولد من صغرو يتربى على اساس انه راه الوالد نتاعو ها الامكانيات اللي عنده ها كلشي خاص يعرف داكشي من الصغر ديالو، وخاص الوالدين اللي ما يفشوش الدراري تاعهم بزاف parce que ça cause un très grand problème et c'est tout. Je vous remercie infiniment. Merci à vous Ilham. Professeur, est-ce que ça c'est un exemple d'amour non encadré par le droit? هذا هو اللي قلنا كياخذ الوليد uniquement la place de l'amour. Oui. Et les parents jouissent avec lui momentanément parce que c'est essentiel la place de l'amour. Le bébé 6 mois, 8 mois, 1 an, 2 ans, 3 ans, il en a besoin. Mais il faut le déplacer progressivement vers la place de droit. وما يبقاوش الوالدين في المدرسة. الله يجازيك. فملي هو كيبقى uniquement
الوليد عايش وذاك البنيه عايشه غير لا بلاص دو لامور. عرفتي شنو هي راه اللي طلبها يعطيها راه الجنه هذه ما يخرجش منها. وما يبغيش يوصل لسن البلوغ. ما يبغيش. واش حمق غيمشي يتعب ويسخف ويعرق واحد الحاجه ياخذها من عند والديه فابور. Alors, professeur, on a le mail d'une maman, c'est Samia qui nous a écrit sur gilles@medium.com. Je vous rappelle que Gilles, ça s'écrit J-I-L. Voilà, elle nous dit, voilà, mon adolescent refuse de passer à l'âge adulte, refuse de prendre ses responsabilités. D'une part, il est extrêmement sensible, exigeant et a tout le temps besoin d'être valorisé, pardon. Et d'autre part, comme disait le professeur Dribi, c'est un ado éteint. Voilà, votre message est bien passé, professeur. Parfois, j'ai l'impression qu'il vit dans une autre planète, son corps est là, mais ne se sent pas concerné par ce qui se passe à la maison. Ses résultats scolaires sont de plus en plus catastrophiques depuis 3 ans. L'année dernière, il était suivi par un psychiatre. La thérapie a pu faire son effet. Il a pu réussir avec une bonne moyenne. Mais cette année-là, après rechute, il a repris la thérapie. Seulement, il sort de la séance sans grand résultat. Le problème, c'est qu'il montre de l'intérêt à ce que le psy, son papa et moi lui disant, mais sans aucun changement au niveau du comportement. Cette année-là, il a le bac. Il a eu de très mauvaises notes au contrôle continu en ce premier semestre. Son papa, qui était convaincu par l'efficacité de l'éducation traditionnelle, il est moins aujourd'hui, ne sait plus comment le motiver, lui redonner goût à ses études. En ce qui me concerne, je sens un épuisement, mais je ne veux pas désespérer. Il est intelligent, il a des capacités, mais je ne sais pas comment réallumer son étincelle et comment le rendre responsable face à son avenir. Voilà. Ce que je vais dire à cette maman, et je le répète depuis toujours quand je fais ce métier, ça fait bientôt 22 ans, c'est que nous avons un théorème en psychanalyse que l'excellent Jacques Lacan avait énoncé. Nous mettons 9 mois dans le ventre de notre maman. Et nous allons mettre toute une vie. Pour nous en détacher. Oui, là. D'abord, هاد الوليد خصو le caisson de décompression. إلا عقلتي على البرامج ديال l'excellent commandant Cousteau اللي ربى أجيال واحد الشكل عجيب. شوف l'accompagnement. بدا لو كوموندون كوستو هذه في لي 50 ودابا ولدو نتبع كاليبسو والبرامج ليكسبلوراسيون سي مانيفيك سا سي لاكومبانيمون. خصنا ناخذوا دي زيديو دي زيديو اللي كتشوف. انا كنحب بني عمي شلوح ملي كنشوف الحاج الحسن كيجيب ولدو نهار الجمعه سال المدرسه يعبر الناس ويتسخر الناس ويقاد الميزان باش كيبداو شلوح الله يجازيهم اللي يخدموا علينا لان بلا بهم شحال من الناس ما يعيشوش وما كنشكروش هاد الناس حق الشكر ديالهم. بلا الميزان ما يعرفش يبيع ويشري لان الميزان هو كل شيء. وهو كيبداو يعطيو ولادهم الميزان 5 سنين 6 سنين قاد كيلو د العدس قاد كيلو د المحمصه ما يضيعش الناس وما يضيعش المحل. حنا ما كنبغيوش نزعموا ولادنا للحياه. السيد كتلقاه ميدسان ما كيديش معاه ولدو الكابيني. شتي اللي ميدسان ما وصلش ولدو الفلطه من بواه. شتي اللي استاذ جامعي ما وصلش ولدو الفلطه من بواه. لان الام تحملات وتعبات وتكرفسات اللي كتخص البروفيسور من هذا الشيء هو لو غولي البلاصه فين وصل ليها الاب خصو يوصل ليها وعلى الاقل فكريا ماشي بالضبط يكون في المنصب. على الاقل كيف انت مثقف وقاري هو يكون مثقف وقاري. الام عندها الحب ديال الجذب، الاب عنده الحب ديال الاستقطاب. الاب راه قطب. اش كيدير البول نور؟ كيحرك لنا لا بوستول راه هو في القمه الكره الارضيه وانت يا لاله في الصحراء وجر لك لا بوستول وانت الاب حدا ولدك وحدا امك وحدا البنيه وما تجرش ليها الاستقطاب ديالها. شنو تقدر ترد على لاله ساميه اللي كتبتنا؟ خاصها لو كيسيون دي كومبريسيون. شنو هو الكيسيون دي كومبريسيون؟ جي با دوني ليكزومبل ديال الكوموندون كوستو حيت انا عزيز عليا الله يرحمه. سي كو ملي كيكون ان بلونجور هابط لواحد المسافه ديال 60 متر في العمق ولا 100 متر راه ما تنجيوش نخرجوه بسرعه من العمق ديال الماء. الا خرجناه بسرعه للسطح غيطرطقوا ليه العروق وغيموت. وشنو نديرو؟ كنديروا ليه واحد الكيسون في الماء وكنخليوه فيه واحد شويه حتى كتغير الضغط والاكسجين اللي في الدم ديالو كيفرز واحد المواد توكسيك باش يطلع للسطح بالسلامه. الام هي البحر، هي هذاك العمق. فهاد الوليد هذا عنده ان كارونس افيكتيف مازال باغي مو
مازال باغي يدلل، مازال باغي المحبه، هو ماشي عيب. حنا واخدين شي مراجع ما عارف مين جبناها، صافي غير 15 عام ما تبقاش تعنقوا. دار 16 عام 17 عام ولا كيحسن اللحيه ما تشدوش في يديها. علاش كاين؟ Parce qu'aujourd'hui, professeur, ce qu'on remarque, c'est qu'on est trop rentré, on est rentré dans un système un peu de tiroir. Un enfant à tel âge doit être capable de faire ça. S'il ne le fait pas, c'est pas normal. Un enfant à 15 ans c'est un adolescent, il doit se détacher de ses parents parce qu'ils doivent le préparer à quitter la maison, à entrer à l'âge adulte. Voilà, c'est des sortes de tiroirs, de cases. Si on n'entre pas dedans, eh bien, on n'est pas dans le moule et on n'est pas conforme. ما بين la tyrannie et l'humanisme. Tout système qui voudrait créer des repères mathématiques, algorithmiques pour l'humain est tyrannique. Ce sont des repères qu'on doit remettre en cause. L'humanisme, c'est chaque humain a une fonction qui a une variable propre. Il nous reste 30 secondes avant le flash de 16h30. On va s'arrêter là. Et puis, je ne vais pas vous lâcher pour la réponse de Lella Samia. Je vais vous demander de lui donner une petite recette parce que c'est vraiment une maman en désespoir. Et donc, voilà, نعاونوها إن شاء الله ونكملوا مورا الفلاش. اتصال ماشي غير تصيفط الميل اليوم. معلوم. صيفطوا غدا وتصيفط بعد غدا والسيمانه الجايه. ولا اقتضى الحال نديبلاصاو حتى لعندها. وجي الميدي ان professeur Mamoun Moubarak Dribi معاها. Voilà, on s'arrête là professeur, on reste ensemble et à tout de suite. Allez professeur, dernière demi-heure en compagnie de nos auditeurs pour cette thématique du jour, comment accompagner nos jeunes vers l'âge adulte, un accompagnement qui ne se fait pas toujours facilement puisque finalement en tant que parent on n'a pas toujours les bons ingrédients, des ingrédients que vous nous avez donnés pour créer l'alchimie, c'est l'amour, la place de l'amour qui doit être également encadrée par le droit, la contrainte, comment faire aimer la soumission, et on l'a bien expliqué tout à l'heure, pour arriver à la castration, c'est-à-dire que le bonheur total ne doit pas être la seule source de bonheur, si j'ose dire. Voilà. On va revenir, avant de prendre les appels, rapidement sur la réponse de Madame Samia, qui nous a écrit concernant son fils, qui est au baccalauréat, et qui a perdu en fait toute notion de goût à son avenir, qui ne s'intéresse pas du tout à son avenir. Voilà, donc brièvement une réponse, parce que je vous ai dit que j'allais pas lâcher l'affaire, et puis après on repart sur les appels et les autres. On y va. أن مثال عربي أصيل تقول العرب لكل جواد كبوة. حنا ملي كنشوفوا وليداتنا سقطوا واحد العام ولا دوبلو كنتخلعوا. ملي كنشوفوهم ما بغاوش يقراو كنتخلعوا. ملي كنشوفوهم ما بغاوش يمشيو للمدرسة كنتخلعوا. كنتفزعوا. شنو الفرق بين الخوف والفزع؟ الخوف هو عادي في الإنسان. الفزع كيحمق. الفزع ما يخليكش تعرف راسك من رجليك بالدارجة. تعرف لا تفطر لا تاكل لا تنعس. فكنصح هاد الام ما تفزعش، تخاف على ولدها وتخاف على مستقبل ولدها، ولكن تبقى ثابته. راه كاين فرق ما بين تكون مخلوع خايف ولكن تبقى ثابت، تخاف على مستقبل ولدها، ولكن ماشي لدرجه انه الحمد لله كاين وسائل، كاين تكوين مهني. الا ما قدرش على باك ماشي مشكل، كاين دي سيركوي. ولكن بروفيسور كيفاش نحبوا لوليداتنا المستقبل ديالهم، كيفاش نعطيوهم لو غول المستقبل ديالهم؟ شوف شريفه، واش كاين شي طوير كيكره يطير؟ ملي كيزعينو هو للسما وكيبانوا ليه الطيور في السما كيلعبوا، اش كيتمنى هو؟ يطلع معاهم، كيتمنى يطلع. اش كيديروا الطيور ملي كيولدوا وليداتهم؟ اش كيديروا دخلك الله؟ كيجي ما كيبقاش ينزل فوق العش، كيبقى ينزل حدا العش وما كيجيبش ليه الماكله للعش، كيبدا يجيبها ليه حدا العش. واش كيدير الطوير صغير؟ كيبدا يخرج من العش ويتحرك يجي عند امو ولا عند باه. الا انت بقيتي كتقاد ليه المعايه القا وتبردها ليه وتجيبها ليه حتى لفمو راه ما يخرجش لك. راه خصك مره تحبب ليه المغامره، تحبب ليه الخروج. ولكن حنايا الطريه ما تاثر، خافيه ما تخاف، حضيه ما تحضي، حتى كنديروا اسيبتيزي، ما كيبقاش يدخل ليه شويه ديال لونفيرونمون اكستيريور، كيولي اسيبتيزي. ايوا انا كلشي مقنن الا ما كانش، الا ما دخلش في هذيك العلبه اللي خصها تكون في هذاك السن كنتفزعوا بحال اللي قلتي. ما خصناش نتفزعوا، كل واحد عنده ميزان ديالو. عندي واحد العائله كانت هذه واحد 4 سنين
استشروني على ولدهم معاق كيمشي في واحد لاشاز فوتي غولون على اساس الام ديالو الاب ديالو خايفوا يتوفى وما ويبقى مسكين هو يعني بدون هذا. هو هذاك الشاب الله يكثر مثاله عنده واحد الانافه دوينا عليها البارح. الانافه هي تكون جيعان وما تمدش يدك ما ترضاش تسعى. اش قال لي هذاك الشاب؟ قال لي شوف عمي هما ما باغينش يخلوني نعتمد على راسي وانا ما باغيش نبقى مادي يديا لخوتي وخواتاتي. قلت ليه شنو بغيتي دير؟ قال لي انا كنحب نكون مصور. درنا ليه برنامج في التكوين ديال التصوير وصبح على لا عنده شركه حاليا في الدار البيضاء في النواحي عين السبع وموظف 5 الناس عنده ان كو دوي دو فوتوغراف تيريبل. تبارك الله بروفيسور. فها هو معاق فوتاي وداير شركه الحمد لله وخدام وداير واحد السياره وكيصور عنده دابا بيرمي اوتوماتيك كيصور. فما بالك هذا مسكين محروم من رجيلاته هو ناجح في حياته. ايوا اللي عنده رجلين. Mais alors justement c'est un peu contradictoire professeur parce que ce jeune homme par exemple si on prend le fond de l'histoire, ses parents ne voulaient pas lui donner cette indépendance, c'est-à-dire peut-être qu'ils le couvaient trop, peut-être que voilà, ils n'ont pas mis en marche cette alchimie dont vous parlez, mais ils se l'est approprié tout seul. Bien sûr. Donc finalement tout ne dépend pas que des parents. Les jeunes aussi ont un rôle à jouer. شوف لالا الوليد والبنيه في الطفل في الطفوله ديالو في هذيك مرحله الصغر راه تيكون ضعيف راه رهين الام والاب. فإلا هما في هذيك المرحله ديال الضعف ديالو عرفوا يأثروا ويقادوا الامور فهنيئا لهم وهنيئا له. اما لا غلطوا لونفون ني با كونداني غتكون عنده صعوبه ولكن با كونداني. هاد الام هادي مع هاد الوليد تيخصها تعاود تولى امره بحال ملي كان صغير تولى امر ولدك كنصحها تولى امره. صافي الاب يتوخر شويه بغى يمشي لعند لا ثيرابي يمشي ما بغاش يمشي صف الا كان عاطيه شي تريتمون خصو يتبع التريتمون ديالو ماشي ينعس مزيان وياكل مزيان خصوش يقطع التريتمون ولا كان عاطيه التريتمون خصو يتبعه. ولكن تولى امر الوليد بحال ملي كان صغير 9 سنين 8 سنين 10 سنين تشد بيدو وتمشي معاه بشويه ماشي بالضروره نبقاو نفزعوا في ولادنا نشوفوك خدام باش نطمئنوا عليك مالكم نتوما متو صافي راكم باقيين بالحياه. Parce que peut-être aussi à trop vouloir rendre nos jeunes indépendants et adultes autonomes, ça les déstabilise. Bien sûr, هو الفزع. Voilà. Alors, professeur, il nous reste un peu moins de 20 minutes, donc on fait vite. On a d'autres auditeurs et auditrices qui nous font confiance. On prend une communication, on y va. معكم فاطمة من مدينة تاردانت والموضوع هو سن النضج. وأنا كنعيش في المراهقة ومضيقه بواحد شويه لحقاش حتى شي حد ما كيعاونني ما كيتزعش فيا. ولا بابا لا ماما لحقاش كلها مقابل الخدمه ديالو وكلها عنده العمل ديالو وانا اختي حتى ما كتحملنيش وما كتزعش فيا وهي دايراني بحال عدوتها. وانا كنحس بحال ما كيهتمش بيا حتى واحد ما كيعاوننيش في الظروف المدرسيه وداك الشيء. وانا كنعتبر راسي بحال الا كيعاون شي واحد مسؤول على راسي بحال هكذا. وانا كنقدم تحيه لناظم النبار العائله ديالي والاصدقاء ديالي عائشه الادريس اللي كنبغيها بزاف وشكرا. شكرا لاله فاطمه شكرا. بروفيسور لاله فاطمه في سن المراهقه وفي نفس الوقت داخله لسن النضج وسن البلوغ. ها هما فين هما لي بارون ما طالباش دابا منهم حتى حاجه بغات عنايه عاطفيه يعني يسمع ليها شي واحد يشد ليها يديها ويشوف فيها ويتكلم معها راه ماشي صعيب. ولكن فين هو الخطر فين هو واش الوليدات ما باغيين الوالديهم يجيبوا لهم فلوس وبكلهم ويشربوهم راه باغيين هاد العنايه شتي لا اش كيطلبوهم حيت هذا الانتقال الى مرحله البلوغ كيدوز من على 3 ديال كيدوز على الجانب الجسماني الجانب العاطفي والجانب الفكري اللي كنلغيو بعض المرات كاباء هو الجانب العاطفي
والجانب الفكري. فاش كنشوفوا الجانب كنشوفوا طفل كبر الجسم ديالو جسم امرأة ولا رجل كنقولوا صافي كبر. لا ما كبرش، الداخل باقي صغير، خصو يتأنى الواحد يتأنى. D'accord, professeur. Alors, on prend le mail de monsieur Mohamed qui nous écrit de Barcelone. Voilà, je suis Mohamed de Barcelone. Je vous écris depuis mon poste de travail parce qu'on a le droit d'écouter la radio en travaillant. Ça, c'est une bonne chose. Et voilà ma question, c'est que j'ai un fils de 10 ans. Il est trop dépendant et pour moi, c'est un problème. Trop dépendant de sa mère pour n'importe quelle tâche dans sa vie. Et moi, je suis contre ça, mais sa mère lui permet tout et elle fait tout pour lui. Est-ce que j'ai raison ou pas? Voilà, ça c'est la question de M. Mohamed de Barcelone qu'on remercie. Alors, سي محمد غادي نقول لك شوف بعين ودير العين الاخرى مع مشى، يعني ما تحققش بعينك بجوج، عين شوف بها وعين الاخرى شويه سدها. 10 سنين باقي ولدك صغير، خليه يتفشش ويتدلل. هذه هي أيام السعادة عند الوليدات، ما فيها بس. ولكن كيفاش بروفيسور نأثروا هذا الفشوش ولا شوف لا شوف باش ندخلوا في الالشيمي اللي هضرتي عليها، الكيميائيه اللي هضرتي عليها. انا راك عارفاني شويه محترس، ملي كيجينا واحد الايميل هكا عن بعد، شحال من اب شحال من ام كيتصلوا بيا لاله، وانا هذا الشيء راني عايشو كنعرفو مع الناس. دابا كاين شي اب اللي باغي يوصل ميساج للزوجه ياك، كيرسل لينا في الاذاعه واحد الرساله ياك، هضرنا على هذا الشيء وي، وتيقول لها واسمعي اش غيقول لك البروفيسور. قالوا لي وحنا دابا حنا عصا باش يتربى على يدينا ناس اخرين. لا جيل ميديا ماشي لهذا الشيء. شتي انا محترس. هذا الشيء كنقول قلتها لك البارح وكنعاود نكررها اليوم. بالنسبه لي فيما كيطرح عليا شي واحد موضوع كنعتبره 50% الحقيقه، خصني نتاكد بنفسي. لا وحدايا هاد الوليد وحدايا هاد المراه اللي كنعطي انا واحد كنعطي واحد السيركل، ما غنعطيش النكس، ما نعطيش بوان ابسيسي اوردوني يمشي ليه. 10 سنين باقي بالنسبه ليا طفل، ما فيها باس يدلل على الام. هاد الاب ما قدرش يستقطب، لاحظ معايا، ما قدرش يجلب الولد ينعب على الام، ماشي الفلطه الام. الا الاب ما عندوش قوه استقطاب، اش ذنب الام في هادشي؟ ماشي ذنبها هي قوه هاد المحبه قويه جا بدا ولدها. واش ندير؟ نقطعوا ليها هي العروق، نقصوا ليها الجهد ديالها، نقصوا ليها المحبه ديالها، اش نديروا؟ خصنا نقويو الاب. ولاحظ معايا ما قالش نفس السؤال انا ما كنستقطبش ولدي، انا ما عنديش قوه الاستقطاب، كيفاش يمكن لي نستقطب ولدي؟ ما قالهاش. قال لك il est trop avec sa maman, ça me pose problème, est-ce que j'ai raison؟ هاد الاستقطاب غنهضروا عليه غدا بروفيسور. بغا يفرج ها هو بود بانان، هذه راه صعيبه. داكور. الوغ ويسمح لينا هذا الاخ من سوماليا. صافي سي محمد من Barcelone. Professeur, on a le mail de madame Amina Idrissi qui vous remercie, qui voudrait vous apporter une petite touche de plaisanterie. Alors quand vous dites qu'un homme doit faire chauffer de l'eau avec un peu d'eau de fleur d'oranger pour que son épouse fatiguée puisse se laver les pieds, c'est de la science-fiction de nos jours. Des hommes comme M. Deribi n'existent plus du tout. Voilà ce que... Alors bref, voilà, on passe au cœur de son mail. J'ai élevé mes enfants avec beaucoup d'amour, même si j'ai divorcé au bout de 24 ans de mariage. J'ai toujours insisté auprès de mes 2 bonhommes pour l'amour et le respect des autres. Je voulais juste ajouter que l'aîné a toujours plus de difficultés à prendre son envol et que le cadet ou le deuxième enfant est souvent plus dégourdi. J'ai toujours demandé à mes 2 garçons de garder une moyenne dans leurs études. Je les ai responsabilisés à partir du collège. Il n'y a pas de règles, mais j'ai senti à ce moment qu'ils pouvaient compter sur eux. Je suis de la vieille école et leur répète que je ne suis que de passage dans cette vie et qu'il faudrait qu'ils comptent sur eux, comme mon père a fait avec ses 16 enfants qu'il a pu, Dieu merci, bien élever. Je crois aussi avoir réussi leur éducation. Ils sont à la fin de leurs études à l'étranger, ils savent gérer. Je leur laisse toute la liberté quant au choix du pays où ils voudraient travailler, même si cela me fait mal au cœur de ne les voir que rarement. Ils sont mes meilleurs amis. Merci pour tout et bonne continuation, Madame Amina. Merci à vous, Madame Amina. Voilà, ça c'était la participation et puis un point de vue et un apport par rapport à son expérience. Alors,
واحد لا فراز قالتها في الايميل، قالت جو ني با اريتي دو لو ريبيتي، بون غنقولها بالشكل ديالي انا، كو جو نو سوي كو دو باساج. وي هذه ما خصهاش ديرها، ما خصش هاد الام. وكنلاحظ بزاف د الامهات وبزاف د الاباء تيبقى دائما راه ما غندومش ليك، راه غنموت ليك، راه غدا نصبح ميت. مي يا بوتيت فاسون اي فاسون دو لو دير جوستومون. شوف لالا، ما عندنا ما نديرو بالموت، خلاتها تحضر ويحلى. كتشجع بصح، عندك صح. شنو نبقاو حنا نخوفوا بولادنا، قتلوا فيهم الخلع، صافي راه غتموت غدا موت وندفنوك ونقراو عليك ياسين ويحلى. ولكن نبقاو غندومش ليكم انا، ما ندومش لي. شنو كتقصدوا بها؟ كان حيد ليه هذاك لو بونور اللي هو محتاج ليه باش ينعس. انت كبير غتمشي تاخذ واحد الفانيد ولا تكمي شي كاره ولا دير شي حاجه وتنعس، هو مسكين بدا يتلوى في الفراش، واش بغيتي عنده؟ D'accord, merci pour la parenthèse, professeur. Alors, on prend un autre appel, on y va. تحية الأخت ياسمين والأستاذ دريبي الذي أحيي فيه تواضعه وطريقته المبسطة في التبليغ التي تعكس علمه الغزير بميدان تخصصه. المرافقة الأسرية المشتركة لكل من الأب والأم ضرورية خلال المراحل العمرية للنسل حتى يشعر بالدفء والحنان والعطف والحب، وبأن حياته ومستقبله جزء من اهتماماتنا. فالتأطير ضروري، وكذلك التوجيه والتتبع عن قرب، مع ترك هامش من الحرية لتكوين الشخصية، علما بأننا كلنا راع وكلنا مسؤول عن رعايته، حتى يمر الانتقال التدريجي من مرحلة إلى أخرى بكل هدوء وبنظام وانتظام، مع فتح خلية الإصغاء وفتح باب الحوار. ومهما بلغنا من مكانة داخل المجتمع فنحن نظل بحاجة إلى هذه المظلة الأبوية، علما بأننا لم نوت من العلم إلا قليلا، وفوق كل ذي علم عليم. ومعذرة عن هذا التدخل القصير لأن حالتي الصحية لا تسمح لي بأكثر من هذا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا لك بروفيسور العلوي، والله يشافيك بروفيسور. اكزاكتومون. عندي واحد تعقيب على المثال اللي قال كلنا راع وكلنا مسؤول عن رعيته. شتي بزاف الاباء لاله ياسمين وبزاف الامهات تيشتغلوا بدي فورمول توت فيت. دابا كيسمعوا في المدارس كيكونوا قراو كتاب او باهم كيلقنوا لهم واحد لا فورمول بحال هذه فورمول غزاله. هذه كلنا راعين وكلنا مسؤول عن رعيته، هذه راه مصدرها حديث من عند النبي صلى الله عليه وسلم. غير اللي كنبغي نثير انتباه المستمعين والمستمعات، راه باش يكون الالهام من التراث من السنة الشريفة، راه لابد ما خص الناس يجالسوا ذوي العلم. راه ما يمكنش من ذاتك تاخذ حديث او تاخذ واحد الآية وتقول غنفهمها وغنمشي نقوم بها. راه لابد، راه هاد عبد ربي كان شد وقت ونسافر حتى لفاس ولا لمراكش ولا الأزيلال ونقلبوا على ذوي العلم ونتواضعوا بين يديهم ونقراو على يديهم الاشياء اللي احنا ما كنعرفوهاش. هاد البحث، لان شنو المقصود؟ احنا كنبحثوا على الحقيقه. الحقيقه هي كتوصل للسعاده. فعودونا الله يجازيهم اهل المعرفه. ملي كنسمعوا في الاغنيه الشعبيه انا خايفه البحر لا يرحل. ولكن بروفيسور دربي اسمح لي يمكن ما فهمتكش. شنو الخط ما بين هذا الشيء ومرحله البلوغ؟ هاني جاي. ملي كنقولوا اي باش نكمل المثال الشعبي، ملي كنسمعوا المغنيه الشعبيه كتقول خايفه البحر لا يرحل. الناس كيسحبوا هاد الناس في الاغنيه الشعبيه في العيطه راه كتغني على البحر، ماشي البحر الامواج. البحر هو العالم، هو العالم، هو العالم والعالمان اللي هازين العلم كيتسمى بحر من العلم.
فملي كتقول الاغنيه الشعبيه خايفه على البحر لا يا البحر، راه ماشي البحر ديال المحيط الاطلسي ولا البحر المتوسط، راه العالم. ملي كنسمعوا هاد المرجعيه كلنا راع وكلنا مسؤول عن رعيته، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، كيخصها لي زانترفال كيأثرها. كيجي واحد الاب، نعطيك مثال، كيجي واحد الاب تيقول لك انا راني كنها ولدي وكنها بنتي، خصني هذا راني مسؤول، انا راني راعي. كنقول ليه ولكن استاذ راه vous prenez trop au sérieux dans la fonction. Il faut être sérieux mais il ne faut pas se prendre au sérieux. تيقول لك لا سيدي راه حنا كلنا راع وكلنا مسؤول عن رعيته. لاحظتي هو يحط لي في وجهي هذا الحديث باش غيثبتني ويجمدني. ايوا نخليها انا هيمن باسم الحديث، والله الا خليته. شنو كتجاوبوا بروفيسور؟ غنجاوبوا غنقول ليه راه ما قالهاش لك على ولادك، قالها لك عليك انت. بمعنى كاين حديث اخر الا ان لله حمى، كيعطيو العلماء مثال، تيقول لك شنو هي حمى لهاد المحارم، شنو هي الحمى؟ تيقول لك الا انت عندك واحد القطيع وديتيه يرعى، وكاين واحد الملك عنده واحد الفيرما واحد الضيعه، ما توصلش الغنم ديالك الحقل اللي قريب لهذيك الفيرما، لا تدخل تاكل الخضره وتاكل الفواكه ويتموا جاي الناس ديال هذاك السلطان وهذاك السيد وتخلص ضريبه. لاحظتي معايا كيفاش تاثر دابا؟ شوف الحديث. ما فهمتكش بزاف بروفيسور. هاني غنبسط بسطها لنا عافاك. تيقول لك ماشي معنيتها تشد ليه يدو، انت راعي ومسؤول عن الرعيه، ماشي تشد ليه يدو وتقول ليه ها الابيض ها الكحل، بمعنى اعطيه نمط عيش ما يكونش فيه الاضطراب، ما يكونش فيه السخط، ما يكونش فيه العافيه شاعله في البيت، باش ما يتجننش ويخرج ياخذ المخدرات. فملي غيخرج الدري يدير المخدرات ومن بعد هزوه ونديوه لعند البسي بعمليتها راه حماق، ولكن شكون سعرو؟ ولكن بروفيسور ما وصلناش للمرحله ديال المخدرات. شريفه هذا المقصود c'est le fait de se prendre trop au sérieux dans la fonction d'être père ou d'être mère parfois inhibe le désir d'autonomie. D'accord, alors dans ce cas-là, qu'est-ce qu'il faut faire? Est-ce qu'il faut donner l'exemple, d'une part, montrer le chemin et laisser le libre arbitre? Qu'est-ce qu'il faut faire? الله يرحم لك الوالدين. Montrer le chemin et laisser le libre. شوف عندنا واحد الآية غزالة، لا إكراه في الدين، لقد ما كاينش لقد، قد تبين الرشد. حنا كنقلبوا اليوم كنتكلموا عن الرشد. قد تبين الرشد من الغي. فاحنا في مجتمعاتنا المغاربيه العربيه الاسلاميه كيجي كينزل عليك بواحد المرجعيه بحال السيف وتيقول لك اش خصك دير. اياه وهو ما عندوش حق في الخطا، هي ما عندهاش حق في الخطا. حنا اللي غلط صافي نهايته هذيك، اللي ارتكب الخطا وكان شي زله وكان شي كبوه صافي انتهى. بالك علاش نقصد؟ فهمتك بروفيسور. Au nom de certaines références qui proviennent du sacré, on va inhiber la fragilité. Qui proviennent du sacré, mais en même temps qui proviennent de cette fameuse peur qu'ont les parents. أنا راه قلت لك البارح المقدس عندي مقدس، الإنسان عندي ماشي مقدس. لا فهمتك بروفيسور، عندك الحق اللي كيحسوا به الوالدين. أما باش يجي باسم مرجعية مقدسة ويخنق ولده غندخل فيه. لا من غير المرجعيه المقدسه بروفيسور. كاين هذا اللي هضرنا عليه قبل، اكثر من الخوف، الفزع اللي عند الوالدين على اولادهم، كيخافوا ما يكونوش داخلين في ذاك الاطار اللي خصهم يكونوا فيه. هادشي اللي كيزيد يخلع الوالدين. انا هادشي متفق معاه. غير كنقول الناس احترسوا الله يخليك. اذا ماشي غير المرجعيه المقدسه. لا انا ما كنتكلمش، سي لا ميزون جو، طريقه باش غتلعب المرجعيه، انك تطلب منه يصلي حاجه طيبه، انك تحمقه باش يصلي ما عندكش الحق. الشيء علاش كنقول انك تقول ليه انت راك راعي ومسؤول على رعيه. البارح انا عندي واحد لا فامي كنا اون ديسكسيون ما بين الاب والام والوليدات. الاب كيحرص باش ولادو يصليو، الاولاد مره يصلي مره ما يصليوش. ملي كيدخل هو في العشيه للدار كيمشيو يجروا عند ماماهم وكيطلبوها، تيقول لها عافاك ماما قولي لبابا راه حنا صلينا. هذه معقوله لا هذه؟
ها هو دابا تيبغي امر معروف باغي امر به وتيخلق الكذوب. يا سيدي اعطي نصيحه، قوم انت بالصلاه، حبب ليهم. حنا كنقولوا التحبيب والترغيب، حنا ضد الترهيب. ما عندش الحق شي واحد يرهب ولاده ويخوف ولاده بحكم طاعه. يا سيدي الطاعه حببها، ما قدرتيش تحببها ما تلوم راسك. ها المقصود. فهمناك بروفيسور. باقي لنا دقيقة و30 ثانية باش نساليو، إلا كان يمكن. لا 30 ثانية صافي. إذا صافي بروفيسور، خصنا نودعوا المستمعين ونختموا. تفضل. هاد العملية ديال تأسيس بنية معنوية فيها طرف من العلم وطرف من المعرفة وطرف من السلاسة، يكون إنسان سلس. راه بعد النوبات راه العلاج راه كيجي غير بواحد المسمنه سخونه تصيبها واحد الوالده، واحد الكاس داتاي وتعيط لولدها وتشدو على كتفها. راه بعد النوبات يجي الاب ويهز ولده ويسافر هو وياه يخرجوا لواحد العروبيه ويديروا واحد الكيلو د كفته وواحد الكاس داتاي. ماشي بالضروره تكون الامور خاص اون دوا ديسكوتي يا ان بروبليم. خصنا نخرجوا نرجعوا شويه للحياه السهله، الحياه البسيطه. Professeur, désolé de vous interrompre. Merci beaucoup. C'est très intéressant ce que vous dites, mais heureusement qu'on vous retrouve demain à partir de 15h30. La fonction du père au XXIe siècle, c'est notre sujet.